السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدي فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. هنا راح اخذكم جولة ويايا بنات بالسوق، نتسوق سوا، وان شاء الله تقضون ويايا يوم حلو وتستفادون من عنده. لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد حبيباتي. هنا مثل ما تشوفون رحت اخذت دجاج ورجعت اتسوق. طبعا هذا مسواقي كل اسبوع اني، يعني هذا اسبوع العفو مسواقنا اسبوعي، ومرات يعني اطول فوق الاسبوع بيه. وهنا أنا كنت محتاجة كم شغلة، فمريت على ابو الاغراض واخذتهم. ان شاء الله تشوفون شنو اخذت. ومثل ما تشوفون طبعا اني من اطلع هنا شوية بالسوق واشوف الشمس حلوة، كان الجو هنا بوقتها يجنن بنات. مثل ما تشوفون هذا الدجاج اللي اخذته هنا، هذا صدر دجاج مسحب بدون عظم، واحنا هنا هيك يغلفونه يعني يمنا. وهذا مسواقنا مثل ما تشاهدون، وهسه راح نغسله ونرتبه بالثلاجة. وهاي شغلات كنت محتاجتهم، اجلكم الله. هاي كيس مال زبالة، وهاي السفرة وين ما تاخذوها وين ما تشوفوها بنات اخذوها، تجنن قوية وعملية. وهاي سيباية هم كنت محتاجتها، انا عندي اثنين بس كلش يعني صارن قديمات. كنت محتاجة هاي المصفي، فشفتها هي وهذه الطاسة كلش عجبتني، حلوة ومرتبة. ومثل ما تشوفون بنات هذا التور، هذا التور يجنن، شفتوه بداية الفيديو، كلش حلو وثخين، وكنت حيل محتاجته. أبدأ يعني أرتبه على الأغراض وعلى التخم إن شاء الله على رمضان. وهذا مسواقنا غسلناه، وإن شاء الله راح أرتبه بالثلاجة. مثل ما تشاهدون. وهنا عندي الخضرة، طبعا ما نظفتها وياكم لأن كنت شايلة الموبايل بإيدي، بس حبيت أشوف لكم إياها. وهنا سوينا غدا كبسة، طبعا أسويها كلش طيبة أني، وإذا حابين طريقتها تلقوها بالقناة كاملة، منزلتها بكل تفاصيلها. هنا أنا عندي شوية ترتيبات بالكاونتر، رتبتها بهذا الشكل، أزلت الأشياء الثقيلة عن الشغلات اللي أستخدمها دائما. وهنا أنا بنات أخلي هذا الخاولي حتى مي لي يدخل داخل الجرارة، لأن هاي جهة السنك. هنا مثل ما تشوفون صفيت الأغراض وراح أصفطهم بهذا الشكل. وهنا هاي عندي مال السنك خربانة، أريد أبدلها. طبعا السنك العفو مالتي الكاونتر قديم، يعني صار له هواي، بس الحمد لله أنا محافظة عليه، ولحد الآن بي حتى لزقات ما شايلتها، الحمد لله والشكر. يعني نمشي أمرنا إن شاء الله، لا الله رزقنا كلش حابة أبدله إن شاء الله، لأن صار له فعلا صار له هواية، والحمد لله والشكر على كل حال. إذا وصلتوا لهنا بنات حبيباتي لا تنسون اللايك والاشتراك وضيفوا القناة، شجعوني حتى دائما أنزلكم ترتيبات أفكار شغلات. مع السلامة، باي باي.